ماما عطيني 5000. شو ديري بها خير ان شاء الله؟ كيفاش ندير بها؟ نروح نقرا باه نخلص طاكسي. شوف يا سيدي، قال لك 5000 complet. حنا بكري حنا كنا نروحو نمشوا على كرعينا و les écoles بعاد. دوك نحكي لك كيف كنت نروح نقرا انايا. نوض على 4 تاع الصباح انا وخالتي، ما عندناش كراطب كيما نتوما هكا، ولا ما كناش ناكلو، كنا صغار حنايا، كنا نمشيو بالهوا. شوفي، نوضو على 4 تاع الصباح ونروحو نطلعو الجبال، نمشو 460 ألف كيلومتر حتى نلحقو للصحراء. السخانة، العطش، وعمرنا ما اشتكينا. 90 درجة، تخيليه نمشو في 90 درجة normal. ومن بعد والله كيما راني نقول لك، ها ومن بعدك ندخل في البحر ونعوم نعوم نعوم، 20 ساعة وانا نعوم باه نلحق l'école، نقرا ونعاود نرجع للدار. ماشي كيما نتوما الفرماج. اودي عطيني الدراهم راني retard. والله ماما ça y est، دخلوا دخلوا، عطيني الدراهم خلينا نروح. انا عمري ما قلت لوالدي يعطوني الدراهم، غير انتي اللي كتقولي. حنا بكري كنا نقراو على الشمعه، نتوما دوكا تقراو نهار بنهار يوم. حنايا بكري كنا نقراو 48 ساعة في ساعتين. نقول لك حاجه، قسما بالله ما نروح نقراها، نشري زوج معزات ونخرج نسرح برا.